السلام عليكم واهلا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا باحسن الاحوال. فيديو جديد ان شاء الله تعجبكم. قبل ما نبدو ما تنسوش تصلوا عفوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة وازكى التسليم، وديرونا j'aime و commentaire واشتراك في القناة فضلا وليس امرا. وهيا نبداو بسم الله على بركة الله. كما راكم تشوفوا، اول مشتريات، ماشي اول مشتريات، يعني هذه المشتريات الاخيرة اللي كنت شريتها لشهر رمضان الفضيل. هذه شريتها للاخت تاعي، دايرة 2500. شوفوا بزاف شابين، ومع الوقت ان شاء الله يا ربي برك ما راش عندي هاد الايامات، الخلصة كملت vraiment في الصوالح تاع رمضان، الله المستعان. دايرة 2500، ان شاء الله يا ربي نشريها في اقرب وقت باذن الله تعالى. الخلصة الجاية نشري وحده مع اللي غادي تجي شابه بالبزاف هنا في هاد le plan de travail تاعي ولا في الكوزينة تاعي. هذه شريناها 250 الف. شرينا تاني هاد الكيسان اللي راكم تشوفوا فيهم، بزاف شابين، دايرين 1000 دينار، دايرين 100 الف، فيها ستة، جايين هكا فيه la dorure من الفوق، جايين بسم الله ما شاء الله. ثاني هادو تقدروا تحطوهم يعني للمشروبات، وثاني تقدروا ديروا فيهم des sucrés، يعني تحليات، تقدروا ديروا فيهم des flans. شوفوا الشكل تاعهم بزاف شباب وبزاف رائع وبزاف راقي. شوفوا كيفاش دايرين هادو، كنت شريتهم 100 الف. وتاني كنت شريت هاد البلارات ولا هاد العلب الزجاجيه الاكثر من رائعة. شوفوا، انا نبغي هاد العلب، مانيش عارفه على هاد العلب اللي فيهم هاد الزركشات تاع الموزايك، حسهم يعني هكا رسم اسلامي، رسم زخرفه اسلامية، عجبوني بالبزاف. شريت هادو ثلاثة دايرين 50 mille. ها راهي la boîte تاعهم، كاين الكبيرة والمتوسطة والصغيره. donc انا وحده بغيت ندير فيها السكر، هذه الكبيرة ندير فيها السكر، اللي موراها القهوه، وتحتانيه ندير فيها الملح. الله اعلم يعني اش ندير فيهم، خاطره كيفاش تبان لي. شريت ثاني هاد الطنيجره يا ربي ب45 الف. علاش انا نبغي هاد الطنيجرات؟ ما على باليش علاه، parce que جايين خفاف، جايين خفاف vraiment رقه. كي انا يعجبوني، نبغي نطيب فيهم برقوق، نبغي نطيب فيهم حاجة خفيفة كيما هكا، يعجبوني، مانيش عارفه علاه. دايرة 45 الف. شوفوا بسم الله ما شاء الله شحال شابه، عجبتني بالبزاف، تشوفوها بزاف معايا في شهر رمضان الفضيل. شرات الوالدة تاعي ثاني هاد ستة، parce que حنا رانا ستة في البيت. شرات ستة تاع les bols تاع الحريره. انا نبغي شغل نبغي الاخرين اللي ما يكونوش مطليين parce que يكونوا صحيين اكثر. هادو كي مطليين يعني انا ما نبغيهمش بزاف. هادو 10 mille للوحده، يعني جانا 60 mille، جاونا 60 mille. شي ثاني هادو les fonds de quiche ولا les fonds de tarte ولا مش عارفه كيسموهم هادو، les tartelettes، هادو القوالب تاع les tartelettes، هادو تاع les barquettes، للوحدة دايرة 3000، شريت ستة. شي ثاني هاد ال fouet دايرة ب 15 mille، واه دايرة ب 15 mille، 15 mille حتى ل 20 mille، والله ماني عاقلة exactement. تاني شريت هذا تاع الملح، هذه صغيرة parce que حنا شوفوا نبغوا في رمضان، surtout انا من عشاق الملح، نبغي شغل الملح هكا يعني يكون محطوط فوق الطابله. فهذه يعني الرشه كيما هكا ترشي بلا ما تجيبي يعني القبسه تاعك الكبيرة. شريت هذه دايرة ب 20 mille للوحده. شريت، جبت زوج ومن بعد عاود رديت وحده وجبت هذه وحده، كنت باغي نديرها للحرور فلفل اسود، وهذه كنت باغي نديرها للملح. هذه قلت لكم شريتها ب 20 mille. شوفوا الشكل تاعها بزاف راقي وشباب. تان شريت هادو les ramequins تاع ال flan اللي دايرين ب 35، لا عفوا استغفر الله، ماشي 35، ماشي هادو تاع 35، هادو دايرين 60 mille. voilà، شرينا بيهم منهم ستة يعني للبيت. شريت deux modèles، شريت هذا تاع 60 mille وشريت واحد تاع 50 mille. راكم تشوفوه معايا بزاف شباب. شوفوا même هذا الشكل تاعهم بزاف راقي، شوفوا شحال شابين. تنساوش البنات ديرونا اشتراك في القناة فضلا وليس امرا، هكا باش تكبر العائلة تاعنا. وخلوا لي في les commentaires اي فيديو تبغوا تشوفوه، اي وصفه، اي روتين، اي حاجة تبغوا تشوفوها، خلوا لي في les commentaires. شوفوا الشكل تاعهم بسم الله ما شاء الله عليهم، يعني تقدروا ديروا فيهم ال flan، تقدروا ديروا فيهم تحلية، تقدروا ديروا فيهم même حاجة salée. شوفوا بسم الله ما شاء الله عليهم. واخر حاجة كنت شريتها تان هاد les ramequins تاع ال flan، هادو تقدروا تحطوهم يعني في مناسباتكم، في افراحكم، même في رمضان تحطوهم هكا، يجي عندكم ضيف، في السهرات، كلشي، بلا ضيف، لنفوسكم، لخوتكم، لخواتاتكم، يعني اي وحده، لولادكم، تبقي طيب وكل شيء. شوفوا هاد les ramequins شحال شابين، فيه ستة دايرين ب 50 mille. شوفوا هادو شابين على الوالا، على تاع اللي فاتوا دروك شوية هكا، دايرين ب 60 mille الوالا، وهادو دايرين 50 mille، يعني بزاف شابين. الى هنا حباباتي، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم، عجبكم المشتريات. نتلاقوا فيديو جاي مع وماهم جايين plein de vidéos ان شاء الله تاع الشهر رمضان الفضيل. تهلاو في روحكم بزاف بزاف، تصوموا بالصحه، رمضان كريم علينا وعليكم، دخل عليكم بالصحة والهنا والربح يا رب العالمين، والسلام.